كاني آكارو خبات كاني دبستانا ولات كاني شيخين بابي مراد كاني معشوق خزنوي كاني معشوق خزنوي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. السيدات والسادة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في لقاء جديد نستكمل الحديث في الإجابة على سؤال لم لا يستجيب الله لنا في الدعاء. وتحدثنا في الأمس أن إجابة الدعاء مؤكدة، فالله سبحانه وتعالى قد تكفل لنا بالإجابة إن وفقنا للدعاء، كما كان يقول سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. وتحدثنا في إطار التوفيق للدعاء عن 3 شروط مهمة لا بد من توفرها في الداعي. كان الأول التزامك بالطاعة لله عز وجل، وتعرفك على الله عز وجل في حالة الرخاء لكي يتعرف الله عليك في حال الشدة. وكان الأمر الثاني أن تدعو بقلب حاضر خاشع متذلل لله عز وجل، فالنبي صلى الله عليه وسلم قد قال: إن الله لا يقبل الدعاء من قلب غافل. وكان الأمر الثالث انتفاء الموانع بين الدعاء واستجابة الدعاء، وكان من أهم ما ذكرناه المال الحرام. فعندما سأل سعد بن أبي وقاص النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ادعو الله أن يجعلني مستجاب الدعوة، قال: أطب مطعمك تستجب لك دعوتك. قلنا في ختام اللقاء أنه لربما مع توفر هذه الشروط الثلاثة قد تتأخر الاستجابة أو لا يستجاب لك أصلا. للإجابة عن هذه النقطة أيها السادة، لم لا يستجيب الله سبحانه وتعالى لنا مع توفر الشروط التي ذكرنا؟ بداية لابد أن نفكر في أسباب المنع. لما قد يكون الله عز وجل يمنعك مما طلبت؟ لو تأملت وفحصت في أسباب المنع عند الناس، طلبت حاجة من أحد الأشخاص، من صديق، من قريب أو غريب، لا يلبي لك طلبك. لو تأملت في أسباب عدم تلبية الطلب وأسباب المنع عند الناس تجدها 5 أمور. نحن نذكر هذه الأسباب، أسباب المنع، كمقدمة حتى نقارنها بالله عز وجل. لما لا يستجيب الله لك ولما يمنعك الله مما طلبت؟ فأسباب المنع عند الناس 5 أمور. السبب الأول هو البخل. إنسان ما، صديق، قريب، غريب، لا يلبي لك طلبك بخلا، تطلب منه مساعدة، عون، فيمنعك من ذلك لأنه بخيل. هذا وارد على أحدنا وعلى الناس جميعا، لكن هذا مستحيل على الله عز وجل، فالله يكره البخل والبخلاء. الإمام الترمذي يروي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: السخي قريب من الله، قريب من الجنة، قريب من الناس. السخي الكريم قريب من الله، قريب من الجنة، قريب من الناس، وبعيد عن النار. والبخيل بعيد عن الله، بعيد عن الناس، قريب من النار.
جاهل ولجاهل سخي أحب إلى الله عز وجل من عابد بخيل. ولجاهل سخي أحب إلى الله عز وجل من عابد بخيل. الإمام الطبراني أيضا يروي عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خلق الله جنة عدن بيده، ودلى فيها ثمارها، وشق فيها أنهارها، ثم نظر إليها فقال: قد أفلح المؤمنون، وعزتي وجلالي لا يجاورني فيك بخيل. فالإنسان قد يمنعك مما طلبت لأنه بخيل، لكن هذا على الله مستحيل. فهذا الكون كله ذرة من كرم الله عز وجل، ولم يقل بالبخل على الله عز وجل إلا اليهود السابقون كما حكى عنهم القرآن، فقال: وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. فأول أسباب المنع عند الناس البخل، لكن هذا مستحيل على الله عز وجل. السبب الثاني هو العجز. إنسان ما قد تطلب منه شيئا فلا يلبي لك حاجتك لأنه عاجز عن التلبية، ليس بمقدرته أن يعطيك، لكن هذا مستحيل على الله عز وجل. فالله قادر على كل شيء، فكل الأمنيات التي تراها محالا هي لا شيء أمام قدرة الله عز وجل. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. السبب الثالث في منع الناس من تلبية طلبك خشية الإفلاس. الإنسان قد يمنعك مما طلبته لأنه يخشى ذهاب ما عنده، فلو أعطى كل طالب لأفرغت خزينة الإنسان وانخرب بيته، لكن خزائن ربنا لا تنفذ ولا تنتهي. وفي الحديث الذي ذكرناه سابقا ما رواه الإمام مسلم عن أبي ذر الغفاري عن النبي صلى الله عليه وسلم عن رب العزة في الحديث القدسي: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد، في ملعب، في مكان فسيح كبير، فسألوني، كل واحد يطلب من الله عز وجل مسألة، أحدهم يطلب مال، أحدهم يطلب جاه، أحدهم يطلب أولاد، أحدهم يطلب منصب، أحدهم يطلب أموال، فأعطيت كل واحد مسألته. كل الأشخاص وكل البشر من أولهم إلى آخرهم، من إنسهم من جنهم، الله سبحانه وتعالى لبى طلبهم. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته، ما نقص ذلك من ملكي شيئا إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر، وإن من شيء إلا عندنا خزائنه. فخزائن الله عز وجل لا تنفذ، مهما عظم مطلوبك واشتدت حاجتك توسل إلى الله عز وجل، فمن خلق السماوات والأرض وأرسل الجبال لا يعجزه أمنياتك. السبب الرابع في أن الناس قد لا تلبي لك طلبك النسيان. طلبت من إنسان شيئا لكنه نسي أن يعطيك حاجتك، والنسيان مستحيل أيضا على الله عز وجل. وما كان ربك نسيا. قال: فما بال القرون الأولى؟ قال: علمها عند ربي في كتاب. قال: علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. الأمر الخامس التبرم، الزهق. الإنسان منا ينزعج ويكره من كثرة الطلبات، كل واحد يأتي وفي كل مرة يأتي ويطلب منه، الإنسان ينزعج من كثرة الطلبات، لكن هذا أيضا على الله مستحيل. أبو
الدرداء رضي الله تعالى عنه يقول: من يكثر قرع الأبواب يوشك أن يفتح له، ومن يكثر من الدعاء يوشك أن يستجاب له. أنت لو لم تطلب من الله عز وجل الله يغضب غضبا شديدا. نحن كبشر ربما كثرة الطلب تزعجنا، لكن الله عز وجل إذا لم تطلب منه يغضب. في مسند الإمام أحمد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من لم يسأل الله يغضب. من لم يسأل الله يغضب. لا تسألن بني آدم حاجة وسل الذي أبوابه لا تحجب. الله يغضب إن تركت سؤاله، وإذا سألت بني آدم يغضب. كل هذه الأسباب الخمسة أسباب المنع عند الناس مستحيلة على الله عز وجل. إذا ما دام هذه الأسباب مستحيلة على الله عز وجل فلم لا يعطيني؟ أطلب منه أولاد فلا يعطيني، أطلب منه عمل فلا يعطيني، أطلب منه مصلحة لا يلبي لي طلبي، لا يستجيب لي دعائي. الشيخ ابن عطاء الله السكندري يحل لنا هذه الإشكالية وهذه القضية في حكمة من حكمه. هو له كتيب جمع فيها مجموعة من الحكم معروفة بالحكم العطائية. يقول في إحدى حكمه جوابا على هذا السؤال، يقول: ربما أعطاك فمنعك، وربما منعك فأعطاك. ربما أعطاك الله فمنعك، كان هذا العطاء منعا لك، وربما منعك فأعطاك، ربما الله سبحانه وتعالى منعك من طلبك ولم يلبي لك طلبك فأعطاك. أعطاك فمنعك يعني استجابة الله لدعائك بأنه لم يعطك ما أردت. كيف؟ لأن الله ينظر في مصلحتك. الله نظر لك بخفي لطفه فرأى أن الخير لك هو عدم إعطائك ما طلبت. وهذا يحصل كثيرا مع الناس. الإنسان منا كثيرا بعد أن يمر عليه زمن مما طلب في سالف أيامه، طلب من الله سبحانه وتعالى نعمة شيء فلم يعطه، لكن بعد مرور الوقت يحمد الله عز وجل أنه ما لبي له طلبه. هو في ذلك الوقت كان غاضبا، كان منزعجا لأن الله عز وجل لم يلبي له طلبه. الحمد لله، على سبيل الحمد لله ما تزوجت فلانة، ولو تزوجتها لانخرب بيتي، مع أنه في وقتها كان مقهورا وكان شديد الغضب، لكن الله عز وجل نظر لك بخفي لطفه فمنعك مما طلبت. مستحيل أن الله عز وجل يريد أن يحزنك، فالله سبحانه وتعالى نظر بخفي لطفه فمنعك مما طلبت لأن ما طلبته كان سيحزنك. فربما أعطاك فمنعك، أي إعطاء الله وتلبية الله لدعائك بأن منع ما طلبته عنك، لأن المصلحة في منعك مما طلبت لا أن تحقيق ما طلبت. ولربما أعطاك ما أردت ولكن كان سيمنعك من الهدوء والسكينة. لربما أعطاك فمنعك، أعطاك ما طلبت لكن كان سيمنعك من الهدوء ومن السكينة والإيمان واللجوء إلى الله عز وجل. الله سبحانه وتعالى أعطى فرعون كرسي الحكم، لكن الكرسي منعه من الإيمان وطغى وتجبر، وقال فرعون: يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري، وقال: أنا ربكم الأعلى. الله سبحانه وتعالى أعطى قارون أموالا طائلة
إلى درجة أن مفاتيح قارون كان يحملها مجموعة من الأشخاص، إلى درجة أن حسده بعض الناس على ما أعطاه الله سبحانه وتعالى، لكن ذلك العطاء كان منعا له من الإيمان والتذلل أمام الله عز وجل، فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. فماذا كانت النتيجة؟ كانت النتيجة المنع من الهداية، وكان النتيجة العقاب والعذاب. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس، هؤلاء الذين حسدوه وكانوا يقولون يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون، وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده لولا أن من الله علينا، أي لولا أن منعنا الله من ذلك، لولا أن من الله علينا لخسف بنا ويك أنه لا يفلح الكافرون. في المقابل إعطاء الله سبحانه وتعالى بأن يمنعك. لذلك يقول الإمام أحمد رضي الله تعالى عنه: العطاء من الخلق حرمان، والمنع من الله غاية الإحسان. الله سبحانه وتعالى عندما يمنعك من شيء فإنما ينظر لك بلطف عنايته وعلمه ورحمته، فينظر في مصلحتك. الخلق يعطوك حاجتك لكنهم يحرموك من كرامتك، من عزة نفسك، لكن الله عز وجل عندما يمنعك لأنه يريد الخير لك. منع الكبار فكان العطاء كلهم لهم. أم موسى تمنع من وليدها وتؤمر أن أقذفيه في التابوت، فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وله. هذا عين المنع. لكن كان العطاء أن صار هذا الوليد شيخ بني إسرائيل ومن أولي العزم من الرسل، والرسول الذي له التميز والخصيصة على سائر الأنبياء والمرسلين، حيث لم يوحى إليه عن طريق جبريل بل كلمه الله تكليما. في البداية كان منعا، ولكن كان المنع عين العطاء. الخليل إبراهيم أبو الأنبياء يمنع من ولده وزوجته، يترك ولده الرضيع إسماعيل وزوجته هاجر في مكان غريب في واد غير ذي زرع. هذا منع يمنعه من طفله ومن زوجته، ويترك أولاده في واد ليس هناك بشر، لا إنس ولا جن، لا خضرة لا ماء لا زرع، لا أي مقومات للحياة مفقودة. هذا بكل المقاييس عندنا نحن البشر هذا منع، لكنه كان عين العطاء بأن قام بهذا الوليد وبأمه حضارة ونبوة. ولذلك كان علماؤنا يعلموننا بأن نقول ونعتقد أن الخير فيما اختاره الله، مصداقا لحديث النبي صلى الله عليه وسلم أن المؤمن عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير، إن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وإن أصابته سراء شكر فكان خيرا له. فلا تعجل بالدعاء، فإن الله عز وجل يستجيب لنا بالدعاء وينظر لنا بخفي لطفه ورحمته وعلمه، فينظر في مصلحتنا. اللهم اجلب لنا الخير ما تعلمه أنت ما لا نحن نعلمه، والخير فيما اختاره الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.